السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة موستا كيتشن. وصفة اليوم راح تكون عبارة عن تحلية كما راكم تشوفوا، تحلية رمضانية جد سهلة، مقادير جد بسيطة. ان شاء الله تعجبكم. نبدأ بسم الله في طريقة التحضير والمكونات اللي عندي 2 مغارف كبار تاع الفرينة، مغرفة كبيرة تاع المايزينا، 2 مغارف كبار تاع السكر، نص لتر تاع حليب، لافاني، وعلبة تاع الياغورت تاع ذوق الفانيليا. تقدروا تستعملوا اي ذوق نتوما تبغوه. نبداو هنايا نخلطوا كامل المكونات الجافة مع الحليب بارد في بارد، من بعد ندوهم للغاز نخلطوهم. قبل نخلطوهم مليح كما قلت لكم، من بعد نخلطوهم عفوا في الغاز حتى نتحصلوا على كريمه، يعني قعدوا غير تخلطوا بلا ما تحبسوا، باش هذيك الفرينه والمايزينا ما يهودولكمش تحت في القاع. كما تشوفوا هنا بعد ما تتكاتف الكريمه تاعنا نحبسوا، نطفوا عليها الغاز، بعد نروحو نزيدو لها عطر الفانيليا. نتوما تقدروا تزيدوا اي نكهه تبغوها، انا زدت لها لافاني. يعني هاد الكريمه تجي سهله بزاف وبنينه. نفرغوها كيما هكا في وعاء باش تبرد، نزيدو لها لافاني، انا زدت لها لافاني، خلطوها مليح. تقدروا تستعملوا اللافاني بودر، انا كان عندي هذه السائله تجي بنينه بزاف. خلطوهم هكا بالفوي كيما راكم تشوفوا، من بعد نروحو نغطوها بكيس بلاستيكي ولا بابي سيلوفان، هذا الورق الشفاف، بحيث السطح تاعنا تاع الكريمه يكون يلامس الورق الشفاف تاعنا، هكا باش ما تكونناش قشره. من بعد غطوها مليح، من بعد ندخلوها في الكونجيلاتور تبرد. انا باش تبرد لي بالخف درتها في الكونجيلاتور. نتوما الا كان عندكم الوقت خلوها تبرد لكم مليح، انا ما كانش عندي الوقت على هذيك جبتها بالخف، خليتها غير بردت غير شويه وجبتها. نبداو هنايا نخلطوا الياغورت كما راكم تشوفوا معاها. هنايا تنجموا ديروا تاني كاس تاع بودره الشونتيي، ولا تعوضوها تانيك لا كريم فريش كيما تبغوا نتوما. انايا بغيت نديرها غير كيما هكا باش تجيكم طريقه سهله وباش ما تكونش بزاف المكونات مكلفه. خلطوهم مليح هكا بالباتور كيما راكم تشوفوا، نتحصلوا على كريمه خفيفه. بعد نروح نفرغ الكريمه تاعنا في الاكواب هادو. انا هاد الكميه اللي شفتوها معايا تاع نص لتر دارت لي 4 اكواب فقط. كيما راكم تشوفوا هاد الاكواب ماشي كبار بزاف، نتوما الا بغيتو كميه اكثر من هاك تقدروا تضعفوا المقادير. وهادو الكريمه تاعنا ما تعمروهاش كاع للفوق، خلوها غير في النص باش نروحو نديرو الطبقه الزوجه اللي راح تشوفوها معايا شويه هكا. نسقمو هنايا بالمغرفه مليح باش الكريمه تاعنا تجينا ليس من الفوق والطبقه تاعنا ما تقعدناش هكا مخسره. سقموها ورجعوها طبقه ملساء. روحوا للطبقه الزوجه. عندي هنايا نص لتر تاع عصير، هذا العصير يعني واجد، نتوما تبغوا تعوضوه باي عصير كنتو تبغوه، يعني سواء تاع البرتقال ولا الليمون. انا كان عندي عصير رامي، كان باقي لي شويه والذوق تاعه عجبني بزاف، ما قلت ندير بها تحليه ونشاركها معكم. درت عليهم 2 مغارف كبار تاع مايزينا و2 مغارف كبار تاع السكر. كيما قلت لكم السكر تقدروا ما تزيدوش الا كان عندكم العصير تاعكم حلو بزاف. انا هنايا زدت لها غير شويه تاع السكر باش ما يجيني الصامت من نزيد لها المايزينا عفوا. نروح نخلطوهم مليح كيما الطريقه الاولى اللي درناها في الطبقه الاولى. نخلطوهم مليح هكا فوق الغاز حتى نتحصلوا على خليط يكون متكاتف ويبدا يدير هكا فقاعات، يعني من يبدا يغلي نوخروه على النار. وروحوا نفرغوا هذيك الطبقه الزوجه تاع العصير كما راكم تشوفوا لنا كريمه، لا كولور تاعها شابه بزاف. من بعد روحوا ندخلوهم في الفريجيدير، خلوهم حتى يبردوا ونقدموهم باردين. والتزيين يبقى لكم اختياري، انا زوقتهم بشويه تاع البسكوي مطحون كان عندي. نتوما تقدروا تخلوهم سامبل ولا ديروهم اي تزيين تبغوه نتوما. كما راكم تشوفوا هنايا كما يقولوا جات الترعد، جات هكا خفيفه وبنينه. شوفوا كيفاه جات، يعني وصفة جد سهلة تطيقوا ديروها رمضان ان شاء الله، ولا اي سهرة هكا في سهرات الصيف ان شاء الله لحيانا ربي.
كما تعرفوا حال كي يبدا يحمى وكاع واحد يبغي غير الحاجه البارده. نتمنى ان شاء الله تكون هذه الوصفه عجبتكم. اذا كنتوا اول مره تشوفوا القناه ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل ما هو جديد ان شاء الله. راح نشارك معكم هذه الايامات ان شاء الله وصفات جديده تاع رمضان ان شاء الله يفيدكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.